البنات، دوكا انا خدينا باه نديرو السفيريه. شوفوا على الطريقة تاعي وتجي بنينه وهايله. واش ديروا؟ تاخذوا الخبز تشمخوه بالماء وتعصروه وتعصروه مليح هكذا، الخبز البايت تقطعوه هكذا، شوفوا، وتشمخوه. ومن بعد تاخذوا المازهر وديروا لهم الماء، ديروا لها شوية مازهر هكذا هكذا، ونزيدوا لها زوج حبات بيض هكذا، ونزيدوا لها شوية قرفه ورصه تاع فلفل كحل، وتجي هايلة هذه السفيريه. انا راني موالفه نديرها، جربوها. وتديروا لها 3 حبات بيض هكذا، ونديروا لها قرصة ملح، ونبداو نخلطوا فيها هكذا هذاك المازهر والبيض. هذه سفيريه ولا روعه، هكذا من بكري نديروها حنا في الدار وتجي هايلة. جربوها ما كمش تندموا. والفورماج، شوفوا، انا درت هذا portion تاع الحبات، ولا حبيتو ديروا حاجة واحدة اخرى. ودركا شوفوا تبقى لكم هكذا مشمخه، تقولوا لي باه نلمها. ناخذوا la chapelure، هي الخبز المرحي، الخبز المرحي رحيناه ونزيدوه للواسمو السفيريه تاعنا هكذا. شوف، تبقاو تخلطوه هكذا مليح، تخلطوه هذاك الفرماج مع البيض مع الخبز هذاك البايت اللي شمخناه في المازهر. بعد نبداو ناخذو هذيك la chapelure غير بشوية هكذا ونبداو، شوف، نخلطو فيها حتى تتحكم لنا الواسمو ونكوروها. نوري لكم كيفاه. ها شوفوا لي البنات، نوري لكم كيف تولي السفيريه تاعنا. شوفوا، لازم تكون هكذا، تكون هكذا، ما تيبسوها بزاف ما طريوها بزاف، هكذا وتخليوها ونكوروها. نوريها لكم كيف نقلبوها. شوفوا يا البنات، دوكا واش درنا؟ شوفوا هذيك السفيريه، ها كورناها ودرنا quantité كبيرة. شوفوا، نعلمكم من كل قلبي. شوفوا، في هذا رمضان باش الله تتعلموا وتوليو تعرفوا كامل. شوفوا، درنا quantité كبيرة وخذنا sachet هذا تاع congélation. كي نديرو، شوفوا، ديروا quantité كبيرة ونهار تحوسوا تعاودوا ديروها مرة واحدة اخرى، طيبوا غير الدجاج تاعكم والسفيريه تصيبوها واجدة. درناهم، شوف، في الشكاير هكذا ونخبيهم في ال congélateur. مخلاف نهار اللي تحبي ديري السفيريه تعاودي تجبدي مخلاف هذيك السفيريه، ديكونجليها وتقليها، والدجاج بخلاف الطيب تاعك مرقه بيضة يجي الله الله. ودوكا نقليو هذيك السفيريه تاعنا. ناخذ السفيريه، ناخذ المقله سخونة، نبداو نحطو هذيك السفيريه هكذا. وجربوها والله ما راكم تندموا. هذه la recette نعرفها، راني عطيتها لكم من كل قلبي وراكم تستغنيوش عليها. تجي هذه بنت الخبز واحد المزهر فيها والقرفه، تجي الله الله، والفرماج وكامل، وراكم en même temps راكم تستغلوا الخبز اليابس، راكم ترحيوه وتصيبوه، والخبز البايت ها ثاني راكم تصيبوه، حاجة ما تروح. نحطوها نقليوها ونحطو يا البنات، شوفوا، نحطو هذاك papier absorbant ما يشرب لنا هذاك الزيت تاع السفيريه تاعنا.